واش هادشي غادي يدوز بسلام؟ فالطياب الصبر دائما كيربح، ولكن إلا طال شكون غادي يتحمل؟ اللي مستعجل كيتقلق، واللي صابر كيتفهم. أنا غير خايف يتفلت الوضع. الوضع ديما كيتفلت، غير الناس اللي كتفلت معاه. راه الصمت كيزيد يعصبني. الصمت كيعري وكيبين شكون ثابت. واش غادي نعرفوا الحقيقة؟ الحقيقة ديما كتخرج، غير ما كتستعجلش. حبسي، راه كل شي ولا خارج السيطرة. إلا ما سخوناش الجو الفرجة ما كتكملش. هاد الهدوء ما طمنش. الهدوء غير قبل السخونية. راه ماشي وقت الاستعراض. الاستعراض كيوقع مني كل شي ساكت. هاد الشي خطير. الخطر هو الملل. صافي فهمت، دابا نطيبوها..